الو. الو ماما. الو جميلة بنتي، وصلتي على خير؟ وصلت. سلمي على عمتك. واخا ماما. ما شفتيش الدجاج ديالي اللي كانوا في الماريو؟ شنو؟ ما شفتيش بنيتي بلجاتي وخويتماتي وطوينكات؟ لا ما شفتهمش. لا بنيتي قلبت عليهم وما لقيتهمش. شفتوني بابا توتو بنتي يا ماشي خوان. ماما مابقيتش كنسمعك. الو ماما غيقطع. بسلامه ماما. جميلة، جميلة، حسبي الله ونعم الوكيل. الله يا سيدي ربي، فين كان مخبي لي هاد الشيء هذا؟ بغى يحرق حرقنا حنا. يا شتي تربيتك يا المختار، الله يهديك ما تقلدش، خليتي يجي ونسولو. علاه مازال عندك الشك في هاد الشيء؟ وشكون غادي يكون انتي؟ ها واحد السلام عليكم. ياك لاباس؟ شفتكم كاع ما رديتو عليا السلام، اش كاين با مالك؟ مالي يميلوا له مزيان، نهار شتك ما شفت الربح. اش كاين امي؟ اللي كاين هو الذهب ديالي مشى ليا، ما عرفتو تسرق ما عرفتو توضر. قلبي مزيان ولا سولي جميلة لا تكون دارتو في شي بلاصة. من اللي عيطت سولتها قالت لي خليته في بلاصتو. قلبي راه يكون في شي بلاصة وصافي. شتي اش قلت لك؟ راه ما ينفعنا غير البوليس. الله يرحم والديك، انا مزوقه فيك، خليني مني ليها انا غادي نسولو. امي واش انت كتشكي فيا؟ انا راه ما شفت لا ذهب لا والو، وزيدون بيتكم كاع ما كندخل ليه. وانت با لا بغيتي تعيط على البوليس عيط عليه، انا راه ما داير والو. ايوا سيدي الله يجعل البركة في المخزن. إيه غادي تقرب لا خاطرك مزيان، نولدوكم نقريوكم نكسيوكم وتسرقونا، حزموني ورزموني ونكريسيكم. مشي نعلم البوليس. لا لا. اجي خالد سيد. ما داير والو امي. انا مزوقه، حلف ليا. والله ما واش انت تشكي فيا؟ والله ما شفت شي ذهب ولا شي حاجة. فين درتي الذهب؟ لما بعتيه ولا فين خبيتيه؟ ما خونت لا ذهب لا والو. باك ما يمكنش يتهمك بلا ما تكون حتى شي حاجة. احسن لك بلا ما تنكر، هادشي راه ماشي في مصلحتك. ما كنكر والو، ما عندي ما نخبي. باك قال لي انا بلي طلبتي منه الفلوس، ملي ما بغاش يعطيهم لك صرفتي الذهب. طلبت من با الفلوس وما بغاش يعطيني، ولكن راه ما خونتش. ايه ولكن الذهب اللي تسرق تقريبا هو الثمن ديال الفلوس اللي طلبتيه لباك. لاش بغيتيه؟ لاش؟ غادي نمشي لبرا. 3 سنين وانا جالس. 3 سنين قال لك هو جالس، ملي ناض سرق الذهب. باش يمشي لبرا لا سرقتي الذهب. انا راه ما خونتش الذهب، ما خونتش الذهب. واش كاين شي واحد كيخون والديه؟ انا ما خونتش الذهب، ما خونتش الذهب.